الرؤيه بتاعتنا ك O7 اللي احنا بنحاول نبنيه يحل مشكله ان نخلي الثيرابي، نخلي العلاج النفسي اكسسبل، نخلي الناس تعرف توصل لهذه الخدمه بسهولة بشكل كبير سلس في العالم العربي. البحر والطاقة الحلوة. بس كده. مستر أشرف بخيت، عامل ايه؟ الحمد لله كله تمام الحمد لله. ميرسي جدا انك جيت لنا يعني كلمناك من 2-3 وغيرنا مواعيد وعملنا مشاكل، بس ميرسي جدا. لا ميرسي لي كنتوا على الاستضافه. مرن يا اشرف، ميرسي جدا بجد. مستر اشرف بخيت بقى اكيد مش هنقول مستر دي، انا مش فاهم، انا حاسس ان انا قاعد في كلاس. انا بلاش ايه يا باشا؟ مستر ايه ده انا حسيت ده انا بديك ارجوك فرشه معينه في الاول. ارجوك بعد شويه هتبقى اشرف وايش قلت بس ادخلك الاول بس في المود. اشرف يبقى هو الفاوندر بتاع O7 ثيرابي، المؤسس بتاع شركه اسمها O7 ثيرابي، شركه اللي هي بتعمله حاجه جديده جدا جدا، وانا مش عايز احرق، خلي اشرف هو اللي يحكي. بس حبينا، وهي في نفس المجالات اللي احنا اتكلمنا فيها قبل كده، في المنتل هيلث وعن الصحه النفسيه، وهم بيعملوا حاجه جديده جدا فيها. اتفضل يا اشرف احكي لنا. يعني اولا انا بحيي اهتمامكم بالفيلد دوت، لانه استضفتوا ناس يعني كبار مهتمين جدا ومحترمين جدا بيشتغلوا في الفيلد بتاعنا. والنهارده همبلد يعني مبسوط قوي اني اكون معاكم، وفارق معايا اهتمامكم، لان واحده من اهم المشاكل بتاعه الطب النفسي عامه في الشرق الاوسط بشكل عام، مش في مصر بس، هو الستيجما او الوصمه اللي حوالين الموضوع دوت. الناس ما بتحبش تتكلم عنه، الناس ما بتحبش تعترف ان هي عندها مشكله لو هي عندها مشكله، وبندور ازاي نحطه تحت السجاده ونخبي عليه وما نتكلمش عن الموضوع خالص. واي حد هيعمل اي تفاعل مع نفسيته من خلال حد محترف، يعني هيشتغل مع حد بروفيشنال، يشتغل مع طبيب او مع معالج نفسي، بيدور ازاي يعمل ده باكتر طريقه فيها تحفظ، انه ما فيش اي حد يعرف ولا نتكلم يعني ريت ما نتكلمش عن الموضوع ده خالص، تابو. انا حابب الحماس اللي انا شايفه. جميل. خلينا نرتب البودكاست الحلقه دي بطريقه لذيذه، عشان ايه ناخد منك كل اللي نقدر ناخده. احنا النهارده هنتكلم عن الطب النفسي، بس مش هنتكلم عن الطب النفسي از دكتور، احنا هنتكلم عنه كابليكيشن، صح؟ يس. كحاجه بتساعد الناس ان هي تعمل او توصل للطب النفسي ده بطريقه توازي او تمشي مع 2022 بالظبط. بس خلينا نرجع الاول، احنا كده عرفنا هنتكلم عن ايه، فالناس كده هتستنى نتكلم عن اهم حاجه في الحلقه. خلينا نرجع الاول نتعرف عليك انت، ابتديت ازاي ووصلت لفين عشان تعمل O7 دي؟ اوكي، وايه يعني اللي جابها في دماغك؟ يعني باختصار شديد، انا طول عمري من وانا طفل صغير قوي مهتم جدا بالتكنولوجيا. حلو. فما كنتش فاهم قوي what this means، يعني او انا ده هيؤثر على دراستي وعلى تفكيري وعلى مستقبلي ازاي، لكن انا كنت دايما مهتم بان انا عايز ادرس حاجات ليها دعوه بالتكنولوجيا، ومهتم جدا بالغساله الاوتوماتيك بتشتغل ازاي وانا في اولى ابتدائي. بجد ده مش هزار يعني، ده كان موضوع مهم قوي فاكره يعني لغايه دلوقتي. كل شويه تخش تقفل لهم الغساله. لا لما مره حاجه اتفكت من الغساله، غالبا كانت مانيوال هو خلاها اوتوماتيك. هي الغساله لما مره فكوا منها حاجه، قعدت بقى يعني افكر كتير جدا هو ازاي وصل بيها اسلاك وحاجات وبتتحكم في الحركه والميه تخش امتى والصابون كان موضوع مهم قوي يعني، خد مني حيز تفكير كبير قوي. فضولي، كنت طفل فضولي ومهتم الحاجات بتشتغل ازاي، بالنسبه لي موضوع مهم قوي. وبحكم العيله يعني والدي ووالدتي واخواتي الاثنين كلهم صيادله بيشتغلوا في مجال الادويه، وحاولت اطلع بره الطريق دوت بان انا لما وانا في ثانوي كنت بحب الارت مثلا، بحب الفن وبحب التصوير وبحب بلعب مزيكا وبعمل حاجات ملهاش دعوه بالموضوع، بس ما بحبهاش كفايه ان اقول ان ده عايزه يبقى الكارير بتاعي او مجال دراستي. الهوايات هي كانت ماشيه في ان دي الهوايات، والتكنولوجيا كانت بالنسبه لي حاجه مهمه قوي. انا كمبيوترز ديفلوبمنت، يمكن مثلا البرمجه، الحاجات دي مهتم ان انا افهمها بتشتغل ازاي وكده، مهتم بيها جدا. وبعدين فكان في البريشر بتاع العيله ان انا ادخل صيدله برضو زي بقيه العيله، والبيزنس بتاع العيله اند سو اون. والحاجه الثانيه كانت اللي انا بحب اعمله، فخدت قرار متهور ان انا هدرس
كمبيوتر ساينس في الجامعه الامريكيه ان باراليل بالتوازي معنا ندرس صيدله في جامعه القاهره. يا ايه ده مع بعض؟ اول مع سنه اول مع بعض يا اول دين سنه النبي. عدت اول سنه عدت ايه ده؟ ما عرفتش ده، ما عرفتش ليه حد بيعمل في يقرا نفسنا انجليزي. كده ليه؟ هي اول سنه عدت ده انا كان بنجاح. في اسمه ايه الالكتيف اللي هو الماده الاضافيه ايوه اللي انت بتختارها دي. مره عديت سمستر كنت شاطر كده، فكان ليا في السمستر اللي بعده ان انا في الفصل الدراسي اللي بعده ان انا اخد ماده اضافيه اختياريه. كان في بقى حاجات فيها كتب وبتتقري، وكان في فوتوغرافيا طبعا كأي شاب عاقل. وكليكات كنت ملك الكليكات بصراحه، يعني كنت جامد جدا. انا عندي بقى قصه اوحش من كده. اروح اخد صيدله جنب، لا انا اكشلي اروح اخد تكنولوجي، كانت ايه يعني كمبيوتر ساينس جنب الصيدله، والصيدله اصلا كانت بتبقى 5 سنين. خلاص دي بقى. بس اللي ما كملتش صدقني. ده انا بقى اول تجاره انجليزي، انا دخلت تجاره انجليزي الاول. تجاره انجليزي عين شمس، دخلت اول سنه خيشت جامد يعني. مهم تاني سنه طلعت شايل 3 مواد، عارف لما بيبقى فيه اللي هي الرأفه بيديك النقطه بتاعت الرأفه دي، فكنت شايل 5 غالبا، طلعت بقيت شايل 2 حاجه كده، فعديت دخلت سنه تانية الحمد لله. بس بقى مثال جميل قوي. سنه تانية شلت افشل اعمل بودكاست، لو هتفشل في دراستك اعمل بودكاست. سنه تانية دي بقى مش خيشت، وهات معاك الشطار واضحك عليهم لحد ما تمضي سنه تانية دي بقى مش عايز اقول لك، طلعت بقى مش عارف ازاي اصلا، ما كنتش عارف ان الاوبشن ده موجود، ان انت ممكن تشيل 11 ماده، ما اعرفش ازاي حصل اصلا. من 7 مواد اصلا، هو كان بياخد 7 شال 11. رحت لابويا بقى قلت له بقول لك ايه يا بابا، انا مش عارف اكمل ازاي يعني، الموضوع ده كده اتخرج بره ايدي خلاص. قال لك ايه بقى؟ قال لي انقل مع باسل الالزار وبقى حبيبي تعالى. فدخلت معاه الجامعه بقى. انت اخويا يلا. يعني لا على الفقره التافهه دي. بس بما انك اتكلمنا في الموضوع ده، فهي برضه يعني انسايت، يعني حاجه مهمه قوي اكتشفناها كلنا اكيد وتعلمناها في الحياه، انه النجاح في الدراسه ملوش اي 30 علاقه بالنجاح في الحياه. انت ممكن تبقى دخلت كليه تجاره او دخلت معهد او ما جالكش فرصه تخش الجامعه اصلا ونجحت فيهم بالعافيه، بس انت كان عرفت تفهم ايه اللي انا شاطر فيه وايه اللي انا هعمله ازاي، وتخصصت فيه وركزت فيه. هو ممكن يبقى له علاقه، بس مش شرط يبقى له العلاقه الكامله بالنجاح في الحياه يعني. هو في بعض الاحيان بيبقى ليه علاقه، لو انا عايز اطلع ادرس في الجامعه وابقى عالم في مجال معين واعمل حاجه معينه، او صيدله وتطلع صيدلي، ما دي ما ينفعش تيجي بالفقاقه يعني. ما عايز اطلع صيدلي محتاج ادرس صيدله واخلصه، بس ممكن ابقى ناجح في حياتي قوي من غير ما ابقى عملت انجازات في الدراسه ولا كنت شاطر في الدراسه 100%. يعني رجعنا لقصتي يعني نرجع بقى الصيدله ما كنتش نابغه يعني، بس انا في الاخر اتحطيت من اول سنه نجحت، لكن اكتشفت ان انا مش هقدر اعمل الاثنين مع بعض، ان ده مش حاجه دوبل يعني، مش حاجه قابله هذه الخطه غير قابله للتنفيذ. ايه ده ما خلصتش لا انا ما دي كانت واحنا واخدنا الافيه، ما انا حاولت اوقفه وقعدنا نحفر الحفره وندفن فيها ناس وبتاع، طلع يا باشا دخل فصل دراسي هي سنه جاي سنه واحده، وبعدين قررت ان هناخد سكه من الاثنين. وانا حكيت عن قصتي كنتش المفروض احكيها، طب كنت فضحت نفسك على بجرك بس عشان تحكي القصه بتاعتك. وبعدين اكتشفت ان انا يعني مش عارف اكمل في الطريقين في نفس الوقت، كان الضغط العائلي اكتر من اللي انا مش متاكد اصلا ولا عارف انا هعمل بيه ايه. فسبت الجامعه الامريكيه وكملت في صيدله. ما كنتش طالب ناجح. ده انا افتكرت ان انت هتسيب الصيدله وتكمل كمبيوتر. ما هنا يجي الضغط العائلي. هنا الضغط العائلي. يعني بابايا كان اتوفى وانا صغير، وكان اخويا واختي اكبر مني، وساعتها والدتي بقى حست انه يعني لا خلاص اي حاجه في الدنيا غير انه عيالي الثلاثه هيطلعوا صيادله. كان دي يعني قضيه مهمه جدا. دي كانت يعني متعشيه قبل ما نتناقش يعني. فالمهم يعني خلصت، بس انا ما كنتش مقتنع ولا كنت بحب المجال دوت، مجال الشغل بتاع الصيدله، مع يعني حبي واحترامي للعيله والفاميلي بيزنس. بس انا حسيت بالنسبه لي انا مش دي الحاجه اللي فت بالنسبه لي وبالنسبه لشخصيتي وبالنسبه اللي انا بحب اعمله. فمن وانا في الجامعه ابتديت افرق ان انا اشتغل حاجات تانية. عملت شركه بتاعت ادفرتايزنج، وبعدين عملت مش عارف ايه، ورحت اشتغل في اي مجال تاني، وبعدين عملت حاجات بقى، فضلت طول الوقت بعمل حاجات. وكان ملهاش دعوه بالصيدله. لا ملهاش اي علاقه بالصيدله. اشتغلت فتره تانية مرحله معينه من حياتي، رجعت اشتغلت مع الفاميلي بيزنس حوالي 6-7 سنين. لكن الحاجه المشتركه في كل خبرتي يعني سنين الشغل بتاعت حياتي، ان انا ما كنتش بحس ان انا بضيع وقت. كنت يعني اتعلمت مبدا كده من بدري، انه انا بتاخد خبره من مجال هي بتبنيك انت مش بتاخد خبره في المجال عشان تكمل تبني عليه.
هي بتبنيك انت، وانت ممكن تاخد الخبره دي وتروح بيها مجال تاني تبني وتستعملها عليه فيه. تستعملها. يعني بالانجليزي بيسموها transferable experience، انه اي أوكي. خبره في الحياه هي الخبرة قابله انك المتنقلة. تستعيرها من حته وتروح تستخدمها هنا وهنا وهنا وتفضل تكمل وتبني عليها. وغالبا هيبقى عندك وجهات نظر. الخبره المتنقله بتضحك عليها. لا اتفضل عادي. مش هي الخبره المتنقله؟ يعني هاشتاج مش هو- قوي مش هو قوي، بس بيقعد يضحك- انا عديتها هو وكملت. بيقعد يضحك عشان هو بيتصدم دايما من الخبره المتنقله بتاعتي العاليه جدا. لا بس ف- خلينا نسميها حاجه تانية عشان لا، اتفضل. الموضوع المتنقله دي عامله زي مثلا الخدمه المتنقله بتاعه المرور، انهم يجيبوا عربيه تتنقل. ما هي بس انت تمام بتنقل يعني. خبرتك من مكان للتاني، بتروح تكتسب خبره في مكان. اه الخبره اللي انت بتكتسبها دي بتبقى معاك دلوقتي، بتروح تروح مكان بقى تاني. تنقل. يا خفيف بتروح بقى في مكان تاني. خلاص اتفضل. This podcast is powered by VU, a mart in an app. بس فيعني كنت بشتغل حاجات مختلفه وبعمل حاجات مختلفه، واللي بتعلمه بيبقى كانه برسبكتيف جديد فريش كده، تخش بعين جديده للمجال ده وتشتغل ما تقبلش الحلول التقليديه لاي حاجه. ودي حاجه مهمه قوي، ان الواحد يبقى عنده فضول انه يتعلم، وفي نفس الوقت فضول انه ما يقبلش ان دي الطريقه اللي بنعمل بيها الحاجه الفلانيه. ليه؟ مين قال؟ ما ممكن نفرك ونعملها بطريقه تانية احسن او اسرع او ارخص او اي حاجه. فاشتغلت في مجالات كتيره جدا، لكن في مرحله كده برضو مهمه قوي، فارقه في منتصف الثلاثينات تقريبا من عمري، دخلت في الديبيت اللي اغلب الناس بيدخلوا فيه، انه انا عايز اعمل MBA، عايز اعمل ماجستير في اداره الاعمال. ودي بقى الطريقه العظيمه اللي وقتها يعني جيلي النقله المهمه اللي اي حد عايز يعمل اي حاجه عظيمه في الكارير بتاعه، انه لازم يعمل MBA. وعمل فلوس كتير وكده. ولو بتفرق، عملت ففضلت بقى اعمل MBA وانا ما اعملش، الموضوع مستاهل وانا مش مستاهل، مش عارف ايه. وقعدت في القصه دي كده فتره محترمه، وبعدين اكتشفت حاجه كده، برنامج بروجرام يعني في جامعه في امريكا بيعمل ماجستير بس بالظبط في كل الحاجات اللي انا بحبها ومش MBA. ماشي. بيعمل يعني ماسترز ان تكنولوجي انتربرينورشيب. اعمل ماجستير في ازاي ابدا شركات ناشئه تعتمد على التكنولوجيا. فانا بالنسبه لي انتربرينورشيب حاجه يعني حاجه متخصصه جدا. نيش قوي. لا وفي ميزه تانية بالنسبه لي كانت مهمه جدا، ان انا متجوز وعندي عيله وعندي شغل وكده، ان انا مش مضطر اسافر اقعد سنتين في امريكا، ان انا ممكن اعمل البرنامج ده بالكامل اونلاين. حلو قوي. ده انت بتتكلم على قبل الكورونا بسنين، مش ان ما كل كانش ده الجامعات العادي عامله خالص. كل حاجه اونلاين، لا ده ما كانش العادي خالص. وكان دي وجامعه محترمه جدا، يونيفرسيتي اوف ماريلاند، يعني واحده من الجامعات اللي ريتد بشكل محترم جدا في المجال ده في امريكا. وبالنسبه لي فكره انتربرينورشيب وفكره التكنولوجيا وفكره اني اعمل ستارت اب، اني اعمل شركه ناشئه، كل الحاجات دي كانت بالنسبه لي حاجات مهمه قوي وبتدوس على كل الزراير الصح. ودي كانت نقله فارقه في طريقه تفكيري وفي مستقبلي. انا من النقطه دي اونوردز، يعني من النقطه دي وما بعد، كنت مهتم اهتمام كبير بالايكو سيستم او المنظومه كلها في مصر اللي بتشتغل حوالين الستارت ابس، اللي بتفكر في ازاي نعمل شركات ناشئه في مصر. من بعد الثوره 2011 2012 بالذات، في الوقت ده كان في بقى تسارع كبير قوي في المجال دوت، انه بيكبر، وانه في VCs يعني صناديق استثماريه وشركات متخصصه بتشتغل في المجال ده، وانه ابتدى يطلع ستارت ابس وتكبر. لكن الحته اللي كانت دايما ناقصه هي في انهي مجال احنا نعمل ستارت ابس. عشان نعمل ايه؟ عشان نعمل فينتك مثلا، عشان نعمل طرق دفع افضل. كويس، خير، يعني كويس قوي. ودلوقتي شغاله كويس جدا في مصر. طبعا ودلوقتي انت في ماتيوريتي فيز فوري يعني. وكل طبعا دي. ولا بنعمل حاجات مثلا اي كوميرس، حاجات نبيعها ونشتريها، ونعمل بلاتفورمز على الانترنت نقدر نعمل من خلالها خدمات، ناخد خدمات منها او نشتري سلع اونلاين. قصص نجاح رهيبه. لكن كان عندي انسايت او يعني فكره كده معينه من بدري في حياتي، ان احنا في مصر عندنا ازمتين كبار جدا لو حليناهم يغيروا المجتمع. اوكي. التعليم ده والصحه. امتى الفكره دي؟ لا يعني فكره يعني على مدى شغلي وخبرتي من وانا شاب صغير، انا بفكر في انه في جابس، في فجوتين كبار جدا في المجتمع بتاعنا. حلو. الا لو تعاملنا معاهم بشكل جاد يغيروا المجتمع ده، اللي هم لما- الصحه. الصحه والتعليم. اوكي.
وفكرتي مش ان الصحه والتعليم متخلفين في مصر او مش بس قصدي خالص. ممكن يتحسن، يعني يتحسن عادي. برضو مش دي الانسايت، مش ده الفكره اللي انا كونتها. الفكره اللي انا كونتها انه في فجوه ما بين، يعني في جامعات خاصه وفي جامعات انترناشونال فاتحه في مصر، في مدارس حكوميه وفي مدارس تجريبيه وفي مدارس لغات وفي مدارس خاصه وفي مدارس انترناشونال وفي مدارس انترناشونال غاليه جدا بتقدم مستوى ما اقدرش اقول ان هو مستوى وحش من التعليم. الصحه نفس القصه. الجاب الحقيقيه في الحتتين دول من وجهه نظري هي ما بين اللي بندفعه ومستوى الخدمه اللي بناخدها. اوكي. وعمم اللي انا بقوله ده، او انا نظريتي بتقول ان لو عممنا ده الجاب موجوده اكروس في اي حته. تمام. اللي بيتعالج في مستشفى خاصه غاليه جدا في مصر بيدفع فلوس اكتر بكتير من الخدمه اللي بياخد، من الفاليو بتاع الخدمه اللي بياخدها لو قارناه باي حته تاني في العالم. اوكي. واللي بيتعالج في مستشفى خاصه متوسطه رخيصه نسبيا بالمقارنه بالمستشفى الغاليه دي برضه بياخد قيمه العلاج اللي بياخده اقل بكتير من اللي هو بيدفعه، مع ان الراجل دافع فلوس مش قليله، بس بياخد حاجه ضعيفه جدا. وحتى اللي بيتعالج ببلاش على حساب التامين الصحي او في مستشفى حكوميه، في حد دفع الفاتوره. ما هو في حاجه في حد دفع للمنظومه دي، بياخد خدمه بسيطه جدا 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 تكاد تكون ضعيفه خالص، بس اللي دفع الفاتوره قيمتها اكتر بكتير قوي من ده. فدايما في ليكج، دايما في حاجه فاقد، في فجوه في معينه بين والتعليم نفس القصه. احنا من اغلى البلاد في العالم اللي الناس بتصرف على تعليم عيالها. اللي بيصرف النهارده علشان يعلم ولاده في مدرسه او في جامعه كويسه ده تقريبا ممكن ياخد 50% من دخل الاسره، ويبقى مشدود غالبا اكتر انه مشدود انه عايز يعلمهم في الاغلى، في عايز يروح للكاتيجوري اللي بعدها. اوكي. فالفكره الفاقد اللي بيحصل في القيمه اللي بناخدها بالنسبه لي كانت فكره مزعجه جدا. واحده من الاوبسيشنز، يعني واحده من الحاجات اللي انا بفكر فيها دايما هي الافشنسي، ان الحاجات ما يبقاش فيها فاقد. الصحه بقى يعني كان الفوكس الاكبر بحكم الدراسه وبحكم البيزنس بتاع العيله وكده، انه ده واحده من المجالات اللي انا بحس انه الفكره ان ندفع فلوس كتير قوي بناخد دواء ما يستاهلش كل الفلوس اللي بندفعها فيه، حتى لو الحكومه مدعماه واحنا لسه في فاقد في القيمه. تمام. وده اللي جاب بقى اهتمامي ما بين الانترسكشن ما بين التك ستارت ابس والهيلث كير. فابتديت بقى هنا تفكر في فكره، ده كان البدايه بتاعت فكره O7. البدايه بتاعت فكره O7 هي O7 قبل ما تبتدي تشرحها لنا بقى، لان احنا محتاجين نشرح ايه O7 دي بالظبط عشان اللي يقدر يستعملها كده. الفكره جات لك من حاجه بره انت شفتها او عشتها وبعدين عملت لها ادابتيشن ان هي تمشي وتشتغل في مصر بشعبها وطريقه تفكيرها، ولا الفكره اتخلقت من الصفر منك انت والتيم بتاعك؟ يا بص، خليني الاول قبل ما نتكلم عن التيم نتكلم عن الكو فاوندرز. اي شركه ناجحه عندها كذا مؤسس مش واحد، او احنا في حالتنا احنا عندنا 3. فانا اللي باين اكتر في الواجهه بحكم ان انا السي او الرئيس التنفيذي للشركه، لكن اشرف عادل ونادر اسكندر يعني 2 انجريدينتس يعني مهمين زي بالظبط او يمكن اهم من اللي انا هحكيه لكم، بالذات في قصه التاسيس هم بالتاكيد اهم مني. نادر الباك جراوند بتاعه تكنولوجيا، وعنده شركه كانت بتعمل سوفت وير، بتعمل تطوير لتطبيقات من زمان جدا، حاجه منهم لفوري وبعد كده هم اشتروها قبل ما ينزلوا في البورصه، وحاجه منهم اول حد عمل تطبيق لبيع الاسهم في البورصه المصريه when it was too early، يعني في بدايه الالفينات لما فشل الاب دي مثلا، لان هم كانوا سابقين زياده وعملوا يعني افكار وبنوا تكنولوجيا لحاجات مختلفه، وهو كان مهتم جدا بطريقه متطوره قوي في ازاي نستثمر في شركات ناشئه من بدري. فهو عنده خبره كبيره في المجال ده. تمام. اشرف عادل استاذ الطب النفسي في كليه طب القصر العيني في جامعه القاهره، وهو هيز رانينج واحده من اهم البرايفت كلينكس اللي بتشتغل في الطب النفسي في مصر بالطريقه الكلاسيكيه، عياده فيها مش عارف كام اوضه وفيها حوالي 30 معالج في مجالات مختلفه بيشتغلوا معاه في العياده، وعندهم جدول وعنده رؤيه متطوره جدا بحكم دراسته في امريكا ودراسته يعني المتشعبه المتطوره جدا في المجال دوت. فكان دايما عنده رؤيه ازاي نكبر وازاي نحسن وازاي نطور الشغل في هذا المجال. انا شخصيا عديت بأزمات في حياتي، عديت بكذا أزمة. واحدة منهم إن وأنا عندي 27 سنة
اتشخصت بان انا عندي كانسر، ورحت الاهم 5 دكاتره في مصر بيشتغلوا في الاورام، واحسن واحد فيهم قال لي هتعيش 6 شهور. يعني الحمد لله ما انك عنديش- لسه ما يعني مش عنديش عارف حاجه اقولها. الحمد لله انك موجود الحمد لله على يعني السلامة. صحتك تمام يعني من زمان، من اكتر من 20 سنه احنا من اكتر من متعودين 20 سنه القصه دي. بنهزر ونهلس في الحته دي كلنا، احنا اتخرسنا ها؟ الحمد لله على السلامه. الله يسلمك يعني متاخره. الحمد لله ان انا كان عندي الفرصه ان انا قدرت ان انا يعني اسافر واكتشف انه لا، ده حاجه معينه نادره قوي اللي بتبان بالشكل دوت، وهي قابله للعلاج والجراحه. وسافرت وقدرت وانا في امريكا اعمل عمليه واتعالج وهير ايام. كان ايه نوع كان ثايرويد كانسر في الغده، يعني ورم خبيث في الغده الدرقيه. فانا لما رجعت من الخبره دي، انا كان عندي 27 سنه وكنت متجوز، وابني كان عنده 3 شهور، وبنتي كان عندها 1.5 سنة، وكان عندي شركه فيها حاجه 20 موظف. وبحكم يعني بتقييمي انا للامور او بتقييم الناس اللي حواليا، انا كنت انسان ناجح جدا في السن دوت. انجزت انجازات كتير جدا، عملت حاجات كتير قوي. عملت اول شركه وانا في الجامعه، يعني كنت عملت حاجات كتير قوي بدري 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 تمام. بس فجاه لما حد يشد لك فرامل اليد بتلف في مكانك، يعني طبعا. الحياه بتتشقلب، طبعا. بالذات لو انت اصلا شخصيتك كلها سريعه وكله بتجري ودريفن، يعني طول الوقت بجري ورا انجاز، وان اعمل انجاز احسن واعمل افضل حاجه واسرع حاجه. فجاه بقى يعني بلوت تويست للقصه طبعا. فانا وقتها عديت بضغط نفسي شديد جدا جدا جدا، بعد ما هذه الرحله كده خلصت وهديت خالص. بعد ما اتعالجت بعد 6 شهور كده ما خلص. بصيت لورا بقى اللي هو ما ايه اللي بصيتش. كان انا بيحصل ابتديت ده. اتعامل بقى مع الواقع، وابتديت اتعامل مع اللي عديت فيه. ودي كانت اول مره في حياتي اروح للدكتور ده نفسي. دكتور نفساني. بعدها بسنين عديت في أزمة تانية في الشغل، وضغطت جدا واتلخبطت جدا، وحاجات معينة كده حصلت في حياتي برضو. دخلت تاني كان عندي اكتئاب، وابتديت اروح لحد وابتديت اتعالج. فكذا كذا موقف، 3 مواقف كبار واضحين في حياتي التجأت لهلب. في 2019 كنا انا ونادر بنتكلم على فكرة ستارت اب تانية، وبنتكلم على حاجة تانية خالص، هيلث كير، لكن يعني في مجال الطبي، لكن حاجة تانية بشكل مختلف. ما كانش بتكلم عن الطب النفسي اصلا. وجت سيره مشكله، وكنت بقول له على فكره المشكله دي مؤرقاني، وانا مش قادر اعمل كذا، او لما حد بيبقى مؤرقان المشكله دي يبقى مش عارف يعمل ايه كذا كذا كذا. فنادر لانه هو انسان يعني ذكي جدا جدا جدا، وعنده خبره كبيره قوي في فكره الاستراتيجي بتاعت البيزنس نفسه. immediately قال لي لو انت ما تعرفش حل المشكله دي، يبقى هنا في بيزنس اوبورتيونيتي، في حد تاني طبعا. صح. ومن هنا جت قال لي وعلى فكره احنا ممكن نعمل ممكن يتعمل كذا كذا كذا. فهو موقف، قصه، انسايت، يعني حد شاف حاجه كده كانه شاف خيط معين، نقط اتوصلت ببعض بشكل معين. انا كان بالنسبه لي حاجه مذهله، بس الفكره يعني ما عدتهاش بقى. الفكره دي انا وقفت عندها ومسكت في اللي هو قاله، وقعدنا نفكر فيه، وقعدنا نتكلم عنه، وين رحت ورجعت تاني نكمل كلام بعديها. وقلت له نادر، اللي انت بتقوله ده انا محتاج اتكلم مع اشرف عادل. انا هروح اتكلم مع اشرف عادل على فكره، ومحتاج ارجع. وقتها شركه انتوا الثلاثه خالص، مفيش شراكه. لسه مفيش انا شراكة. انا ونادر صحاب، وانا واشرف صحاب، نعرف بعض واصحاب. بس انت حسيت ان الموضوع ده محتاج تحكيه لاشرف؟ لا، انا قلت له الفكره دي فكره جامده، انا لازم اروح اخد رايه كذا. اشرف في شغله ذكي جدا ومتطور جدا، حتى يعني هو مش دكتور تقليدي. يعني لو شفته واتكلمت معاه واتقابلت معاه، هو ما عندوش لا العقليه ولا البرسونا التقليديه بتاعت طبيب استاذ في الجامعه، العياده، ما فيش خالص. هو بيفكر بطريقه بره الصندوق تماما. فانا بحكي لاشرف وانا بقول له كانه في حاجه كليكد عنده، انه ده ممكن ياخد، كانه هو بيرسم صوره فيها 2 دايمنشنز، وفجاه بقى ليها بعد ثالث. اوكي. انه ايه ده اللي انا بحلم بيه ده ممكن يبقى له بعد. وابتدت عينيه تنور كده وابتسم، وانا مش فاهم قوي بيتريق عليا ولا المهم يعني خدت افكار بالنسبه لي كانت يعني نورت جامد. وبعدين انا في الوقت ده كنت ابتديت اعمل ريسيرش على هو في ايه بيتعمل بره، يعني الطب النفسي بشكل عام، تطوره، تقبل المجتمع ليه. مش الطب النفسي متاخر في مصر ومتقدم بره، لكن تقبل المجتمع ليه عندنا كانه متاخر مثلا 10-12 سنه عن بلاد العالم الاول، الا من زمان
ده مقبول من زمان قبلينا بشويه، وطبعا زمان برضه ما كانش مقبول. يعني والوصمه دي انها يعني يا دوب ابتدينا نتكلم عنها في مصر مثلا في السنتين 3 اللي فاتوا اكتر، انه مش عيب تروح لبتاع مش عارف ايه. وين الجنريشن الجيل اللي اصغر مننا، الشباب الصغير بالنسبه له عادي قوي، اللي في اوائل العشرينات بيتكلم انا عندي ثيرابيست. دي حقيقي عادي صح كويس. ده بيقول الجيل اللي اصغر ده بقى متطور اكتر مننا، فجاي متقبل اكتر مننا بالظبط. فابتديت اذاكر بقى واشوف هو ايه اللي بيحصل وايه اللي موجود وايه التكنولوجيا بتعمل ايه في الطب النفسي اصلا بشكل عام، والشركات اللي موجوده بره دي بتعمل ايه. فانا بقى يعني شدني قوي واخدني ان هو اكتر حاجه كانت عجباني التحدي اللي في الموضوع، ان انت مش هتاخد ده كوبي هينفع هنا، هو مش هينفع. هو انت محتاج تعمل حاجات كتير قوي عشان ينفع. وبعدين فابتدينا نتكلم، فقعدنا انا واشرف ونادر قعده والتانيه والتالته، وابتدينا نفكر في انه احنا عايزين نبني هوليستيك تول او ادوات متكامله، منظومه متكامله للطب النفسي والعلاج النفسي في الشرق الاوسط. مش انه مفيش منظومه، هو في علاج وفي منظومه وفي ناس محترمه جدا من زمان جدا، بس منظومه الكترونيه اكتر، منظومه ديجيتال تحل. خليني بقى نتكلم على الفيجن بتاعت O7 ولا انت سالتني وحكينا القصه عشان نوصل لها. هو انه المشكله في الثيرابي ايه باختصار؟ المشكله في العلاج النفسي ايه؟ وصمه، وان انا ما اعرفش اروح لمين، وتشخيص ان انا مش عارف هو انا تعبان ولا لا، هو انا محتاج دكتور ولا محتاج خروجه حلوه او قاعده لذيذه مع ناس لذيذه وهبقى زي الفل، ولا مثلا مراتي بتقول لي اني محتاج اجازه فانا مش عارف تشخيصي ايه. والوصمه اني اصلا مش عايز اتكلم عن الموضوع. والحاجه الثالثه اني لما اعرف واني محتاج اروح، العلاج غالي. خلينا نعترف بالموضوع ده بالظبط، عشان ثيرابي بتروح سيشنز كتير. لا والسيشن غاليه وعشان طبعا. كمان مش في التامين قوي زي بقيه مش في التامين خالص. واشكرك انك قلت النقطه دي، ان دي نقطه مهمه جدا هنجي لها حالا. بس خلينا الاول نتكلم على بيزكس، انه الدكاتره النفسيين على المستوى العالمي، على المستوى الجيد بالمقاييس العالميه، درس سنين طويله جدا، كتير قوي منهم درسوا بره مصر، تكلفوا تكاليف باهظه عشان يوصلوا للمعرفه دي. وعلى فكره اللي بيذاكر مش بيعمل ماسترز او PhD، ماجستير او دكتوراه ويروح يشتغل، لا، هو بعد ما بيخلص ده هو بيعمل سوبرفايزد اورز، بيعمل ساعات طويله جدا من الشغل تحت اشراف مقبول من الجامعه اللي هو متعلم فيها، اللي هو الريزيدنسي، يعني ريزيدنسي في الطب او سوبرفايزد زي الدكاتره زي الدكتور السنان بيقعد سنين بيشتغل تحت اشراف عشان يتاكدوا ان هو شغال كويس، وبعدين يرخصوه يقولوا انت كده لك الرخصه الحق انك تشتغل مع الناس. على ما بيوصل للمرحله دي هو تكلف فلوس كتير جدا، فطبيعي ان هو السيشن غاليه. الحاجه الثانيه المشكله الكبيره في سعر الثيرابي انها 50 دقيقه. الستاندرد يعني في ناس بيعملوا ربع ساعه ونص ساعه كده، بس ده طبعا ده مش علمي. يعني العلمي في الثيرابي انه من 50 ل 55 دقيقه السيشن. فهو فكر في دكتور، يعني الجلسه بتاعه الطب النفسي او ان انا اروح لطبيب نفسي المفروض تبقى 50 دقيقه. الستاندرد العلمي 50 دقيقه تمام. ما فيهاش امبروفيزيشن، ما ينفعش فيها في العالم كله، حاجه عالميه، حاجه عالميه. تمام. في بعض البلاد بيقولوا الستاندرد يعني الاثكس او الشغلانه مش ماشيه بالمنظومه المظبوطه، فربع ساعه نص ساعه مش عارف ايه، نعمل كشف نص وكشف ساعه، حاجات كده. لكن الاصول ان الثيرابي سيشن ده مش كشف، دي جلسه علاجيه. فهي مده طويله. فكر نفس الدكتور لو افترضنا انه بنفس المستوى، لو دكتور عظم او دكتور بطن او دكتور اطفال، هو ممكن يشوفه 10 دقائق او ربع ساعه، والمساعد يكون عمل له اندكشن، كتب له شويه تقارير بسيط عنه، ويقدر يشوف 10 في الساعه. ده بيشوف 1 في الساعه. والمريض بقى مش بيجي له مره ويجي له بعد 6 شهور ان يعمل تحاليل وتعالى لي تاني، لا، ده بيجي له كل اسبوع. تيبيكلي بيجي له كل اسبوع. فالموضوع غالي، الموضوع مكلف، فده تحدي ثالث. فاحنا فكرنا الرؤيه بتاعتنا ك O7 اللي احنا بنحاول نبنيه يحل مشكله ان نخلي الثيرابي، نخلي العلاج النفسي اكسسبل، نخلي الناس تعرف توصل لهذه الخدمه بسهوله بشكل كبير سلس في العالم العربي. فبنفكر في المنظومه دي، مش بنفكر ازاي نضغط على الناس نقول لهم رخصوا السعر، لا، مش عايزين نرخص السعر، احنا عايزين نخليها اكسسبل. فرق كبير قوي بين الاثنين دول. فيعني القصه باختصار ان احنا قلنا طيب احنا هنبتدي بان احنا نعمل MVP او اللي بنسميه بالانجليزي مينيمم فايبل برودكت، منتج اولي بسيط جدا نبنيه ونلونش، ننزله في السوق ونشوف ايه اللي هيحصل.
فبنينا نتورك كابلكيشن. موبايل هو ابلكيشن. الاو 7 اتس موبايل ابلكيشن وويب ابلكيشن على الموبايل. على الويب سايت او على موبايل اندرويد هواوي او اي او اس. وانتوا بتحاولوا من خلالها ان انتوا تحلوا كل المشاكل او الضغوطات اللي بتحصل للطب النفسي، اللي هو اللي انا بروح لدكتور وبخبط على الباب وبخش اوفيس كده. بتحاولوا تحلوا والسعر بالظبط. ابتدينا بالحته البسيطه انه بدل ما تروح قبل الدكتور اونلاين. وخلي بالك احنا بنتكلم في 2019 قبل كوفيد وقبل ما كل الناس تعمل حاجه طبيعيه خالص، الميتينجز على زوم وهوم سكولينج، قبل الكلام ده كله. يعني قبل ايام ما كانت الناس مش مهتمه خالص انها تعمل اي حاجه اونلاين ولا تدفع اي حاجه اونلاين. فاحنا قلنا هنبني البرودكت ده بسيط، هيبقى فيه مجموعه من الدكاتره واسسمنت تقول لك تروح لمين، ونعمل لك الاسسمنت دي ببلاش، ونقول لك انت محتاج علاج ولا لا، نوصلك بشخص مناسب، تشوف جدول، تختار الميعاد اللي مناسب ليك هو فاضي فيه، تحجز وتدفع، ولما يجي قبل الميعاد يرن لك يفكرك وفتفتح الابلكيشن فتكلمه زي زوم كول. فهي تشخيص، فهي الابلكيشن بتعمل تشخيص مجاني، تشخيص مجاني، توصلك بالثيرابيست بالمعالج المظبوط اللي انت محتاجه بحسب التخصص بتاعك، وانت تحجز ميعاد وتعمل معاه سيشن. ده اللي بدأنا بيه. دي البدايه ده من سنتين، ودي طبعا لسه موجود الاوبشن ده طبعا. فانا دلوقتي اول حاجه في او 7 ابلكيشن، الابلكيشن اللي على الموبايل اللي بنزلها اللي ليها علاقه بالطب النفسي او الصحه النفسيه، ان انا ببقى بدل ما اروح لدكتور لحد المكتب بتاعه واشوف انا عندي ايه فيقول لي لا انت اصلا في المكان الغلط، انت لازم تروح لدكتور تاني. بالظبط كده. بخش التشخيص بيحصل على الابلكيشن، ومن خلال الابلكيشن بتوجهني، ممكن تشوف بقى انا ساكن فين فتودي لا حد قريب ولا خالص. انت هتعمل السيشن على الابلكيشن، انا مش هوديك في السيشن حته نفسها. انت هتعمل الابلكيشن، هتعمل السيشن في اوضه النوم. والتشخيص ده بيبقى مين اللي بيعمله؟ التشخيص ده بقى دي قصه معقده. دي احنا بنينا artificial intelligence based algorithm، يعني بالذكاء الصناعي، يعني كانه كويستشنير، كانه مجموعه اسئله هتسالها على الابلكيشن هتجاوب، هتسال سؤال تاني هتجاوب، زي اختيارات وحاجات بيزد على اجاباتك في الاسئله السابقه. هكمل اسالك تاني كانك قاعد مع دكتور بيعمل لك تشخيص، كانه بيعمل لك كلينيكال اسسمنت عاديه. تمام. هو بيعمل ايه؟ بيسالك اسئله، بيكتشف حاجات، وبناء على اجاباتك اللي هو اكتشف او شك في حاجه معينه فبيسالك سؤال عشان يتاكد. يقول لك بما انك جاوبت في السؤال الاول والثاني والخامس كذا، يبقى انا محتاج اسالك على كذا كمان. اوكي. اند سو اون. فده الجوريثم معين. فانتوا فهنا التكنولوجيا ده، انتوا لو هو قال كذا اسالوا السؤال كذا، لو الاجابه شبه كذا يسالوا السؤال ده، لحد ما في الاخر ده بيوصلك لتشخيص معين. بالظبط. ودي واحده من الحاجات اللي احنا ارتكزنا فيها على التكنولوجيا من اول يوم، من يوم ما نزلنا المنتج بتاعنا الاولي خالص. وهي دي الميزه، ان انت معاك 2 فاوندرز، 2 مؤسسين، واحد جاي من الطب النفسي وواحد جاي من التكنولوجيا. اشكرك. وبدانا بقى نبني المنتج دوت ونكبره. طبعا بقى في حاجات كتير عايز اتكلم عليها، في مثلا انك بتبني بيزنس موديل، فبتبني اوبريشنال موديل، فبتبني فاينانشال موديل، فبتبني ليجال موديل، بتبني يعني المنظومه، انك تديزاين البيزنس كله موضوع كبير ومعقد، بالذات انك عايز تعمل الحاجات بالستاندرد العالمي لتقديم هذه الخدمات. فببص على حاجه زي هيبا كومبلاينس، اللي هو الطريقه الستاندرد الامريكاني لتقديم الخدمات الطبيه سواء وجها لوجه او اونلاين، في مجموعه من المعايير. فاحنا جبنا لانه للاسف وقتها في مصر ما كانش في معايير، دلوقتي في مشاريع قوانين ليها علاقه بالتيلي هيلث وكده، وقتها ما كانش في حتى اي جايد لاينز، فروحنا جبنا افضل ستاندرد عالمي اللي هو حد بيكلم حد العلاج عن بعد او العلاج من خلال اونلاين. فروحنا جبنا الستاندرد الامريكاني الحكايه دي. فقلنا طيب الخصوصيه حاجه مهمه قوي، انا ايش ضمني انا بتكلم مع مين وايه ممكن يحصل له داتا ليكج، تسريب لمعلومات، يسجل الجلسه فروحنا جبنا اعلى مستوى في العالم بيتكلم على ده، حاجه اسمها GDPR كومبلاينس بتاعه الاتحاد الاوروبي، عنده اكبر حزمه من المعايير العاليه جدا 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 في المجال ده. فاحنا جبناها من GDPR كومبلاينس، وقلنا احنا هنتعامل مع ده على ان هو الستاندرد بتاعنا في الداتا هاندلنج. هتعامل مع الداتا ازاي، هديها لمين، مين من حقه يشوف ايه، مجموعه من المعايير. انكريبشن، هوست فين، مايكروسوفت ايجر، افضل حد بيعمل اي حاجه في العالم فين، يلا نبنيها بالطريقه دي. الكترونيك ميديكال ريكوردز، الريكوردز الطبيه ليها معايير ازاي تبعملها وازاي تبنيها، ومين بيشوف ايه، والثيرابيست وهو جوه السيشن يقدر يفتح ايه وما يفتحش ايه ويعمل ايه، وايه البراكتسز بتاعت الاونلاين تقديم الخدمات الطبيه النفسيه بالذات اونلاين. عملنا ده، وكل ده تحت كل التكنولوجيا دي عشان تخلي تامين
المعلومات بتاعت تأمين المعلومات، الحفاظ على الجودة، تقديم أفضل خدمة، أحسن يوزر اكسبيرينس. أنت عايز تعمل أحسن حاجة للشخص ده اللي في الآخر يبقى أحسن من إنه يروح العيادة. اوكي. بس ده انت ازاي وصلته للمستخدم؟ يعني ازاي اقنعته ان انت المعلومات اللي هتديها لنا دي سريه مش تطلع لحد، حتى لو انت بص، جايب احسن حاجه في العالم؟ ما انا كمستخدم ما اعرفش ايه GRDP، فاهم؟ ده سؤال مهم جدا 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 من وجهة نظر الماركتينج أو التسويق. إحنا مش بنتكلم عن اللي إحنا بنعمله، إحنا بنعمل بالستاندرد العالي يعني، او دي فلسفتنا على الاقل. احنا مش نقعد مثلا جرب كده ادخل على السوشيال ميديا بلاتفورمز بتاعتنا، مش هتلاقي ايفر بنتكلم على فكره يا جماعه ما بيحصلش عندنا داتا ليكج. مش بنتكلم عن الموضوع ده. احنا بنعمل ايه؟ احنا بنعمل ستاندردز العاليه بنحافظ عليها في تعاملنا مع الناس، يقدروا يحسوا بالثقه دي، ولما يسالوا اي سؤال في اي مجال الاجابات جاهزه وستاندرد ومتعارف عليها، وفي الفريكوينتلي اسك كويستشنز بمنتهى الشفافيه بنكتب كل حاجه. مش بنقعد نتكلم كتير، احنا بنشتغل اكتر. بس قصدي مفيش حاجه شبه عقد بيتمضي اونلاين طبعا. انه طب ما هي دي الضمانه، ما هو ده دي اللي نقطه بسأل مهمه عليه. جدا. لا العقد في حاجه يعني اسمها أصل ثيرابي أنا- كونتراكت. لو رحت اي عياده بره في امريكا مثلا او في انجلترا هتمضي حاجه اسمها ثيرابي كونتراكت، ما هو ده زي ما انت وصفته بالظبط، هو عقد فعلا. حلو. انا لما انت شرحت انا بقعد اعيد أيوة. واتك عشان الناس تفهم اللي احنا بنقوله. انا لو دخلت على انستجرام ولا على فيسبوك ولا على بتاع terms and conditions terms and conditions، بس at the end of the day في الاخر اليوم انا حر، عايز انزل الصوره ممكن تتشاف تتعمل، انا اللي نزلتها بالظبط. بس لما اجي عند الصحه النفسيه وطب نفسي، انا في حاجات لازم اقولها ممكن ما بقاش عايز اقولها لاي حد في العالم، ولا طبعاً. حتى مراتي ولا حتى الام. طبعا فانا ايه اللي يضمن لي ان المعلومات دي ما تطلعش؟ فهي انتوا بتوفروا حاجه زي عقد الكتروني طبعاً. بيتمضي ان هو ما ينفعش يطلع اي سريه من الكلام بالزبط. اللي بيتقال لاي حته تانية. ده طب 100% ده موجود في اندستري غير ستاندردز. الدكتور مثلا امتى الطبيب يفشي الاسرار اللي اتقالت في محكمة السيشن؟ وكده. حكم محكمه، لو هو بيتحرش او بيهدد ماينر، حد طفل بخطر، يعني في حاجات متعارف عليها، او هيضر نفسه ان هو مثلا سويسايدال، هو شخصيا عنده ميول انتحاريه، فساعتها لازم يبقى في ايمرجنسي كونتاكت في الابلكيشن بتاعته، او يوقف يقول له لو ما حطيتش ايمرجنسي كونتاكت في الانتيك فورم بتاعك انا مش هقدر اكمل معاك. اوكي، هنصحك توجه حلو. على المستشفى او مش هصحك. فهو لازم في يحط في اسم استهداف. حد يقدر يكلموه لو حصل لو هو مشكلة. سويسايدال لازم فاحنا ذاكرنا الستاندردز دي وقلنا مش هنشتغل غير كده. تمام. ماشي. وبعدين بعد ما خلاص عايز اعمل ريكاب لكل الابلكيشن بالظبط بتعمله عشان اللي كده يقوم منزله بقى ويبتدي فاحنا بدأنا عملنا ده، وابتدت النتورك بتاعت الدكاتره اللي كانوا بيشتغلوا معانا، كانوا 20-30 واحد في الاول، زادوا بالتدريج وقعدنا نكبر، وده ابتدى يبين ان هو تمام وبتاع، وفي ناس مصدقه، في ناس ما صدقت، في ناس كبرت، في ناس الماركت سايز بتاعنا ابتدى يكبر. وبعدين اكتشفنا انسايت لذيذه قوي، انا بالنسبه لي واحده من اكتر الحاجات اللي انا فخور بيها جدا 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 تخصنا بما ان احنا الثلاثه رجاله في القعده دي، وهي انه العيادات النفسيه في مصر اللي بيروحوها جس كده كام في المية رجاله وكام في المية ستات؟ هتلاقي 80% ستات مثلا. معلش احب اسمع باسل جس. لا تصدق بقى 85 إيه ده؟ 90 جامد. ايه ده؟ 85 فعلا. 85% بنات. 85% من مريدي العيادات النفسيه في مصر ستات، فيميلز، مش ليه رجالة. بقى؟ و15% رجاله. وده هتلاقيه بس يعني في الدول العربيه اكتر بكتير. ما عنديش ستاتستيك دقيقه في الدول العربيه، لكن انا متاكد اني بتكلم على يعني ريسيرش اتعمل في مصر. طب سؤال تاني، هل الستات بشكل عام برون يعني عندهم قابليه اكتر للامراض النفسيه من الرجاله؟ لا تهيألي هيطلع لا. مش شرط لا، بس الاجابه لا بس خالص. عندهم قابليه ان هم ينفتحوا ويتكلموا اكتر من الرجاله هم طبعا. اصلا بيقعدوا يرغوا مع بعض يا باشا. نميمه للصبح. معلش انت قلبتها هزار نميمه. لا انا بهزر بس. لا هقول لك حاجه بقى حقيقيه، هم فعلا عندهم القابليه انهم يتكلموا، بس عارف اللي اخطر عندنا احنا بقى ايه؟ مش عندهم هم، ان احنا ما بنتكلمش خالص، ان احنا بنترعب نتكلم او نبين الفولنربيلتي، الضعف بتاعنا. صح. احنا عندنا رعب في الكالتشر، الثقافه بتاعتنا المصريه والعربيه، ان انا اتكلم كراجل عن ضعفي او عن مشاعري او عن مشاكلي. احنا عندنا ازمه مهوله في الموضوع ده، ما بقاش راجل قوي. انا طعنت في رجولتي لو انا اتكلمت ان انا ضعيف او ان انا عندي مشكله معينه او بينت اي نوع من انواع الضعف بس يعني. كده مصيبه. ايوه احنا واحنا طيب. صغيرين بيتقال لك يعني اللي هو انت راجل يلا الراجل ما بيعيطش. بس كده مصيبه.
مصيبه. تمام. فايه اللي بيحصل بقى؟ لا يعترف بمشاكله غير ما يعمل ايه بقى؟ هتلاقي يسف التراب تماما وبتاع. هتلاقي الاونلاين الاو 7 ده هتلاقي فيه الرجاله يمكن اكتر طبعا، كمان. او على الاقل مش هتلاقي برسنتج أكتر. اعلى من العادي. لا Thank you بس very much. لانه في المستخبي بالنسبه له في هو المستخبي. بينه وبين موبايله. طيب احنا عندنا قد ايه؟ احنا عندنا less skewed، يعني البيانات او المعلومات مش بايظه زي في العيادات، لا عدلناها شويه. عندنا 40% من مستخدمين رجاله و60% ستات. ده فرق جامد. وال40% الرجاله اللي عندنا دول لما عملنا ريسيرش عليهم وسالناهم ايه اخبار حضرتك؟ مبسوط؟ تمام. طب انت كنت بتعمل ثيرابي قبل كده في العياده وبعدين بقى بتيجي اونلاين؟ الاجابه 90% منهم قال لا طبعا. فيرست تايم ثيرابي. طب انا جيت لانه اونلاين. على فكره الموضوع ده الشباب اصحابي هتلاقيهم كلهم دلوقتي بيداونلودوا الابلكيشن. هبعت لكم لينك. هو اصحابه بالذات عندهم مشاكل عندهم نفسية. مشاكل والله العظيم. اعزمهم بقول لهم صحابه. عندي انا اول سيشن عليكم يا جماعه. صحاب كريم ما عندكش برومو كود بس ابعته. منهم كريم اكس كمان. او 7 هتاخد 50% خصم على حساب معقول. الراجل ده. مش معقول يعني. بس يا جماعه هي فكره بجد مذهله انه احنا بنخاف نتكلم عن الموضوع، وكلهم بيعملوا بقى فين؟ مستخبي، يا مراته اصلا ما تعرف يا ما حدش يعرف. بس هو ممكن ياخد الموبايل دخل الحمام، هو عمل سيشن يعني. بالظبط. لا مش محتاج يدخل الحمام. مش قصدي بس في ناس بيعملوا سيشن من العربيه. في ناس بيعملوا سيشن بعد يحجز المواعيد بعد ما مش عارف مين ينام. ممكن يعمل السيشن من غير ما مخلوق على وجه الارض ولا حتى بواب العماره اللي فيها الاوفيس بتاعت لا اللي فيها الاوفيس بتاعت الدكتور شافه داخل. طبعا اشرف بيحكي لي من انت حليت مشكله فظيعه. الدكتور اشرف ماي بارتنر بيحكي لي على واحده من اكبر المشاكل بتاعه السيلبرتيز، الناس المعروفه. انه يروح ويتشاف ايه ده انت حضرتك طالع عند دكتور اشرف. ايوه تصدق ما فكرتش مصيبه. في الموضوع ده. صح مصيبه. صح مصيبه. الناس تخاف جدا. وعايز اقول لك حاجه بس يعني مش بشجع على ده ولا حاجه، بس دايما لما تيجي رايح عند الدكتور بيبقى دايما لو الدكتور يعني متفتح ولذيذ وكده بيبقى فيه الاوبشن ان انت بتزوره بعد مواعيد العمل عشان انت راجل بتطلع كسليبرتي. طبعا هتروح لدكتور جلديه الناس هتبص لك بصه اللي هو ايه انت جاي تعمل ايه؟ لا او حد هيشوفك وهيطلع اوحش حاجه في الجلديه ويقول لك انا شفت باسل هناك. انت بتعمل على روحك ولا ايه؟ عرفت ما هم يا عم كلهم كده. فدايما بيبقى في بيبقى في مواعيد عمل مختلفه بالذات للمشاهير بقى الكبار قوي. عشان كده عمرك ما رحت مثلا عمرك ما رحت مثلا بقاله ولا عياده ولا لقيت عمرو دياب قاعد جنبك. ما هو فاهم قصدي؟ ولا عمرها هتحصل. انا عن نفسي على طول انا بروح معاهم. مش هنقول مين من السيلبرتيز بييجوا اونلاين وبيعملوا ايه، بس طبعا بتحل مشكله لكل انواع الناس بالتاكيد. الحاجه التانية ان احنا ابتدينا نفكر يعني بعد ما ده بقى بنى وكبر ونجح ابتدينا نفكر في انه طيب هو السعر الغالي ده الناس شريحه قليله قوي هي اللي اصلا قادره تافورد انها تدفع، قادره تتحمل تكلفته. هنعمل ايه بقى؟ فقلنا طيب اخبار التامين الصحي في العالم بيغطي كل حاجه. طب ايه اخبار عندنا؟ ما لا مفيش بوليس التامين واحده صادره من اي بلد عربيه بتغطي الصحه النفسيه باي طريقه من الطرق. بلد عربيه ولا مصر؟ ولا مصر ولا الخليج ولا الامارات ولا السعوديه ولا الكويت ولا اي بلد عربي، ولا حتى شركات التامين اللي جايه من بره اللي جايه من بره الانترناشونال. اوكي عندهم بعض بوليسيز بعض بوليسه التامين اللي غاليه جدا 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 جدا. أوكي. اللي بتغطي منتل هيلث بليميتيشنز بقى 10 سيشنز في السنه. مش 6 في التوبيك اللي مش عارفه ايه مع المجموعه دي من الثيرابيست ما بتنقيش حاجات كده. تمام. فاحنا قلنا طب دي مشكله كبيره وحلها معقد ومش عارفين هنعمله ازاي. تعالوا احنا بقى نعمل حاجه تانية. مش في امبلويرز بالذات بقى وده كان وقت الكورونا، مش في شركات بتوظف الناس مهتميه بصحه النفسيه او مهتميه بالموظفين بتوعها بشكل عام. طيب يلا نعمل لهم برنامج نقوله زي ما بتدفع تأمين صحي للموظفين بتوعك لأن أنت شركة امبلوير محترم، أنت شركة محترمة، إيه رأيك ندي لك حاجة add on، حاجة إضافية أنت اللي تدفعها تغطي بعض التغطية التأمينية أو بعض التغطية للصحة النفسية للموظفين بتوعك. بتدفع نسبة. ما ابتديناش بتدفع نسبة، احنا قلنا له تغطي
ورك شوبس وعدد محدود من السيشنز، أنواع معينة. طب عدد كذا. برايفت يعني تمام. ديل خاص او بس ديل سبيشال للشركه المعينه او بالظبط لشركات معينه. وعملنا المنتج دوت وابتدينا نسوقه واكتشفنا انه الناس مهتميه جدا بيه. يعني انت عملت نفسك شركه اكنك انت شركه تامين يعني. مش شركه تامين نوعا ما بس يعني. عملنا ان احنا بنقدم خدمه شركه تامين مش بيقدمها، مكمله للتامين الصحي مفهوم. للصحه النفسيه. مفهوم. وابتدينا نشتغل وفوجئنا ان في شركات كتير جدا مهتمه، ومن اهم البنوك مش عارف ينفع نعمل اعلانات ولا لا. لا قول اللي انت عايزه. CIB اوكي ايرلي اون، واحنا كنا ستارت اب ما كملتش سنه في السوق، قبلوا ان هم يتعاملوا معانا وقعدوا يشتغلوا معانا حوالي 10 شهور على عقد لاول بنك في مصر واول شركه كبيره كوربريت محترمه في مصر عامله تغطيه كامله من غير ليميتيشنز لكل الموظفين اللي بيشتغلوا في البنك. 7800 موظف يستعملوا السيشنز والثيرابي بتاعتهم زي ما هم عايزين. حلوه منهم قوي دي. مش بس هم، لكن في شركات تانية كتير من مالتي ناشونالز بعضهم، وبعضهم شركات صغيره، وبعضهم شركات، وبعضهم ستارت ابس فيها 10 موظفين، وبعضهم سوفت وير هاوس فيها 200 ديفلوبر. شركات مختلفه من انواع مختلفه ابتدوا يشتركوا معانا في الخدمه دي. ودي في رايي كانت نقله كبيره جدا، لان انا بقول له برافو CIB. طبعا يعني احنا هما- لما نكبر ونبقى عندنا 100 موظف و2000 موظف هنتكلم في العقد بتاعنا. في البودكاست يا باشا 2000 موظف. 2000 بودكاست. هنكتب اللوجو بالموظفين. واحد كده واحد والال. وبعدين الفكره دي ابتدت يعني تكبر وتتطور، واحنا نتعلم ونحسن المنتج ونعمل بورتال ينفع هو يخش واي حد من غير ما الشركه. جزء مهم جدا الشركه ما تعرفش. كمان طبعا ما ده جزء من طبعاً. ايه؟ ده جزء من الاندستري ستاندرد. طبعا الشركه ما تعرفش ايه. الشركه ما تعرفش انه فلان اتعالج وفلان خد 6 سيشنز وفلان عنده اكتئاب وفلان متخانق مع هو مراته. الديل معمول، الصفقه معموله مع البنك مثلا كصفقه كامله. مين بقى اللي بيحصل جوه بينك وبين الموظفين دي حتى بتاعته. البنك ما يعرفوش. بص بقى، دي اصعب حاجه في البيع. لان هو انت ممكن هو انا ممكن انا كشركه ممكن محدش يعمل حاجه لو هو مش وانت واثق فيا اضحك عليه. صح. انا بعت له فاتوره، لان في كذا سيستم. في سيستم انه يدفع، انا يدفع يعني كونسامشن بيزد، كل بناء على الاستهلاك. فاحنا الشهر ده الموظفين بتوعك استهلكوا 132 سيشن، والسيشن اتفضل حضرتك فاتوره ادفع. ايوه، مين عمل ايه مع مين؟ انت لما بتشتري اي حاجه بتراجع. انك تقنع البروكيورمنت والفاينانس بتوع الشركات دي كلها اللي بيشتغلوا معانا انك مش هتعرف مين اسامي الناس اللي استخدموا الخدمه. ولما حد في مره حاول يعمل كده، حاول يضغط علينا، مش مهم نقول لهم مش عارف، بس ابقى هاتهم. انسى. هو انا تفتكر ان انا هضحي بسمعتي انا عشان العقد اللي اخده منك؟ انسى. طبعا لا. فانت بتقول له في اخر الشهر 100% احنا اشتغلنا 100 ساعه مثلا. بنتفق وبديله داشبوردز يقدر يشوف ترندز الاستهلاك والاعداد بتاعتها لايف ومتركبه من على الداتابيز. لكن مش ممكن يعرف الاسامي ولا لو ايه اللي حصل، ولا الHR ولا مديره ولا الغفير ولا جنس بني ادم. بس انا بيتهيألي لو واحد يعني لو شركه مالتي ناشونال او شركه عاديه متفتحه دماغها كفايه ان هم اصلا يعملوا معاك ديل زي ده، هيقتنعوا لما تقول لهم لا ما هو ده. او بيبقى في اول الديل انت بتقول لهم انه يا جماعه الكلام ده مش هيحصل مهما حصل. مش هعترف بص اصلا. هي صعبه. هم احنا بنبين بقوه وبنشرح ده ازاي، وبنوريهم، بنفهمهم العقود، بنفهمهم اللايبيليتيز، بنفهمهم العلاقه التعاقديه بين الثيرابيست وبين الشركه او بين البلاتفورم ومع الكلاينت، بنشرح كل حاجه. وبنشرح الستاندرد العالمي بتاع تقديم هذه الخدمات وايه اللي مسموح فيه وايه اللي مش مسموح. ونجحنا الحمد لله ان ده يحصل. ده كان السنه اللي فاتت. السنه دي بقى قررنا انه يعني عايزين بقى نعمل ليب جديده، خطوه جديده لقدام. فنجحنا ان احنا الشهر اللي فات بعد سنه برضو تقريبا من الشغل على ان احنا نعمل اول بروجرام او اول بوليس التامين بتغطي التامين الصحي في تاريخ الشرق الاوسط. اوف. يعني مفيش بوليس التامين في الشرق الاوسط كله، ولا في مصر ولا في الخليج ولا في اي بلد بتغطي الصحه النفسيه، ولا في دبي ولا في اي حته ولا في اي حته. في قليله جدا، يعني نسبه كده في كام في الالف اللي عندهم زي ما كريم قال بوليس التامين جايه من شركات انترناشونال فقط، ودي نسبه ضئيله جدا وبليميتيشنز جامده جدا. فاحنا شفنا انه لو احنا نجحنا نعمل ده للشركات، الشركات بتحس بس انا برضو ممكن ندخله في التامين. والناس الانديفيدوالز اللي مش بيشتغلوا في شركات ممكن تعمل ديل زي ده، دول الاغلبيه العظمى. هنعمل ايه؟ فابتدينا ندوحر في ان احنا نعمل منتج تاميني you can insure، يعني ممكن تغطي بتغطيه تامينيه صحتك النفسيه.
وبقيتوا تروحوا تحاولوا تبيعوه للشركات التامين ولا مين؟ او 7 اللي عملته. وحاولنا نتكلم مع شركات التامين. طبعا شركات التامين بالنسبه لهم ستارت اب. انت مين وليه قوانين حضرتك هيئه الرقابه على التامين بالنسبه خلاص تعالى على جنب. مفيش ما حدش عايز يتكلم معاك اصلا. انت بتقول حاجه هو بالنسبه له يعني ايه منتج جديد، ويعني هي واحده من اكتر الاندستريز ريجوليتد والعتيقه الراسخه. ده في كل حته في مش فلكسبل في كل حته في العالم. الانشورنس واحده من اكتر الاندستريز اللي مش فلكسبل. تعرف تغير بوليسه التامين وانت بتامن على عربيتك؟ اكيد لا. ما فيش اي لا. ونفس القصه في امريكا بوليسه التامين دي اصلا حاجه كده هيلوغرافيه ما حدش فاهم اصلا هي بتشتغل ازاي. فربنا وفقنا ان احنا قابلنا ناس متطورين جدا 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 في هذا المجال. شركه كويتيه، شركه تامين كويتيه اسمها بوبيان تكافل. قعدنا نشتغل مع بعض سنه ان احنا نتعرف على بعض ونثق في بعض، وبعدين ان احنا نفكر ايه اللي ممكن نعمله. هم كان عندهم تفكير متطور جدا في الموضوع ده، ونفسهم ان هم يعملوا حاجه زي دي. وبدأنا نشتغل مع بعض لغايه لما وصلنا ان احنا عرفنا نعمل اد اون، يعني حاجه اضافيه، تغطيه اضافيه على اي بوليس التامين هم بيبيعوها للافراد او للشركات في الكويت، انها تغطي الصحه النفسيه من خلال أوسف. فدي هتبقى اول مره ده يحصل في ده اعلنا عنه الاسبوع اللي فات. لحظه، يعني هو مين اللي بيصدر وثيقه التامين؟ شركه التامين مش احنا. بوبيان. وشركه التامين دي انتوا كان ايه دوركم؟ احنا عرضتوا الفكره؟ لا احنا مش بس عرضنا الفكره، واحنا المنفذ بتاع هذه البوليسه. هو ما يقدرش، هو مش بيغطي على الصحه النفسيه فيروح يتعالج في اي حته ويجيب له الفاتوره او يبقى في نتورك بيغطيها مع O7. بالظبط كده. يعني لو استعملت O7 هي متغطيه مع بوبيان في الكويت. ما كانش في طريقه تانية تتعمل بيها. اوكي. ولا ليهم ولا لينا. فلو حد راح لاي حاجه غير O7 تبع بوبيان وراح رجع لبوبيان قال لهم والله انا اهو، هيقولوا له مش هتتغطى. ما كانش ينفع تتغطى غير بالطريقه دي. بس ما هو شركات التامين عامه حتى ما انت بتامن عليك لو رايح لدكتور باطنه، الشركه بيبقى بتسال اذا شركه التامين مغطيه الدكتور الباطنه ده ولا لا. بالظبط. هي نفس الفكره. الشركه دي مغطيه O7 وممكن تغطي شركات تانية بعد كده، بس هي دلوقتي O7 بالظبط. وده التطور اللي هم عملوه، ان هم بقى في المنتج اصلا بقى موجود. في حاجه اسمها كده اصلا موجود من شركه واحده في بلد واحده من خلال منفذ للخدمه واحد. معلش بس ده اوريدي في حد ذاته تطور كبير جدا، لانه انهيرد اوف، حاجه كانت مش موجوده يعني في التاريخ الطب النفسي، في تاريخ شركات التامين الصحي في العالم العربي. دي حاجه حصلت لاول مره الاسبوع اللي فات. مبروك. شكرا. لا بجد مبروك. شكرا. كسرتوا الاستجمة التانية اللي هي بتاعت التأمينات. وطبعا اول ما حاجه زي دي بتحصل ايه اللي بيحصل بقى؟ تبقى الناس التانية يسمعوا ويشوفوا فيجوا يتكلموا معاك. طب يا جماعه وازاي ما جربناش في مصر؟ يا ريت. طب مش كنت تيجي تتكلم معايا الاول مثلا من هو نفس الناس اللي احنا حاولنا نتكلم معاهم من بس ساعتها طب ماشي نتكلم حاضر. طب ده معناه انه O7 مش بس بتتنفذ في مصر او الابليكيشن بس اليوزرز مصريين، هي كل الوطن العربي. لا طبعا. هو احنا من داي 1، احنا من اول ما بدانا انه اي حد في اي حته بيتكلم عربي او انجليزي في اي حته في العالم عايز يستخدم الابلكيشن يقدر يداونلود الابلكيشن. موجوده في كل الاب ستورز في العالم. هيلاقي الاسعار بره مصر اليوم بالدولار، مش هيلاقي بالجنيه المصري. بس كان جنيه ودولار. وبعدين بدانا بقى ان احنا بنلونش في الكويت فبقى بالدينار الكويتي. عملنا انتجريشن مع شركه فبقى ينفع تلوج ان بالايميل بتاع شركتك او البنك بتاعك او وات ايفر، فتلاقي الاكسبيرينس مختلفه، ما تحتاجش تحط الكارت وتحجز. طب سؤال بقى، كمل سوري. وبعدين عندك تامين صحي، فبقى في حاجه جديده في الريليس الجديده بتاعه الابلكيشن من ضمن الاختيارات وانت بتعمل الاكونت، وعندك تامين الرقم حاليا. وعندك تامين دي مفيش، هي دروب منيو ما فيهاش غير بوبيان تكافل. هتختارها لان لو انت عندك تامين بيتغطى في O7 دي الحاجه الوحيده. بس ان شاء الله لسه تبقى فيها حلوه دي. لا وحلوه انت كده بتغيظ الناس عشان الناس التانية مش بس كده. بس هو انك تتخيل ان انت بتبني انجن برودكت الباك اند بتاعه في اي بي ايز مع الحفاظ الكامل بالخصوصيه، بيكلم الباك اند بتاع شركه التامين من غير ما هو يديني الداتا بتاعته ولا انا اديله الداتا بتاعتي. الباك اندز يكلموا بعض يقولوا الراجل ده عندك الرقم بتاع ده عندي وهي اكسباير على فكره بعد 3 اشهر وليه لسه 2 سيشنز. ماشي يعجز. انت متخيل البرودكت معقد ازاي؟ طبعا. وده كله ما اتعملش قبل كده. انتوا خلقتوا حاجه اصلا، وكل ده ما اتعملش قبل كده. انت بتخلق كل ده وبتبنيه وتفضل تعقد وتكبر وتبني والموف a lot of moving parts. يعني
في حاجات بتتحرك في اتجاهات كتير مع بعض بالاينمنت مع المستوى بتاع الخدمه، زي ما احنا اتكلمنا على الستاندردز، الفاينانشال ترانزاكشنز بتمشي ازاي، العلاقات التعاقديه ما بين الناس دي كلها، الثيرابيست بياخدوا فلوسهم وتتستل معاهم ازاي في وقت معين بطريقه معينه، الكلاينت بيلاقي يوزر اكسبيرينس سيملس تمشي معاه ازاي ويوصل للاخر. طبعا ده الانوفيشن اللي احنا عملناه. طيب بالنسبه بقى للجوه الابلكيشن، مش مين يعني بتختاروا الدكاتره على اساس ايه؟ هل هم كلهم مصريين مثلا، ولا بما ان انتوا في كل البلاد فانتوا هتلاقوا في دكتور كويتي ودكتور سعودي ودكتور، عشان برضو يفهم بص انا داخل بس في حته غميقه عشان ده السؤال اللي تخيلته دلوقتي. لا يعني ده سؤال كويس جدا. يعني وانا ممكن دكتور سعودي يبقى فاهم الكالتشر السعودي او الطريقه السعوديه، فيبقى في كلام بيتحكي هو اصلا تمام ده فاهمه، غير الدكتور المصري اللي بيعالج واحد من حته تانية عنده مشكله مع التواكب مع المجتمع مثلا. يعني النقطه مهمه قوي. احنا عندنا شويه معطيات في الفكره دي. اولا الاجابه المهمه ان احنا ايوه عندنا دكاتره ومعالجين من كل العالم العربي، وبعضهم مش من العالم العربي، بعضهم مثلا في امريكان او انجليز عايشين في مصر وبيشتغلوا هنا وموجودين معانا. انتوا اللي بتختاروهم بقى ولا هم بيقدموا؟ احنا ما بذلناش مجهود في ان احنا نعمل اوتريتش كامبينز او ان احنا نحاول نعين يعني نعمل حملات ان احنا نجتذب الدكاتره. الحمد لله يعني بسبب السمعه وبسبب النتورك افكت ان هم اللي بيقدموا. هو وورد اوف ماوث بقى يعني دخل. ومعلومه جانبيه، احنا حاليا نسبه القبول عندنا لا تتعدى 6% من الناس الدكاتره او المعالجين اللي بيقدموا. 6% للاسف. عندكم كام دكتور بقى؟ 150. ايه ده؟ واو، 150 ده اقل من 6% من يعني في الاف من غير مبالغه قدموا وما اتقبلوش، نظرا لانه احنا مش بنقبل غير ناس عندها دكتوراه او ماجستير من جامعات معروفه براكتس، يعني عنده براكتيكال كلينيكال اكسبيرينس، قادرين الميديكال تيم يشوفها ويقبلها ويتعامل معاها ويعدي الانترفيوز والاسسمنتس اللي بتتعمل. بس دي معلومه مهمه جدا على فكره الناس تعرفها طبعا. لان يعني صعب ان انا برضو اتاكد. حاجه من الحاجات اللي انا دايما بسمعها من الناس وهم بيدوروا على معالج نفسي، ازاي اتاكد ان البني ادم ده فعلا كويس، وخصوصا انها واحده من الحاجات اللي انا مش هكتب على فيسبوك يا جماعه حد يعرف كابل ثيرابيست كويس عشان انا بس هافي مشاكل. ده بقى السؤال الجاي. مفيش طريقه تعمل بيها كده. لكن لو رجلي وجعاني هكتب حد يعرف دكتور عظم كويس. تمام. طيب كام نوع ثيرابي موجود على الابلكيشن؟ يعني اللي احنا من الحلقات اللي احنا عملناها مع الثيرابيست بقينا خبراء في الطب النفسي. دكتوره في بقى كارول حمال دكتوره كارول حمال والدكتور عدلي الشيخ طبعا. فطبعا احنا في عندنا سايكايتريست زي الدكتور عدلي الشيخ اللي هو طبيب درس طب 7 سنين وبعدين عمل ماجستير ودكتوراه وتخصص في الطب النفسي، وده اللي من حقه يكتب ادويه ويعمل توك ثيرابي ويعمل معاك سيشن، ممكن يعمل معاك 50 دقيقه ويقابلك كل اسبوع وما يكتبلكش دواء لو انت مش محتاج. حلو. لكن قصدي انه بيعمل الاثنين ومن حقه يعمل كده. اوكي. وفي سايكولوجيست او ثيرابيست اللي درس علم نفس برضه ما درسش في الجامعه، درس في الجامعه وبعدين راح عمل ماجستير وبعدين عمل دكتوراه في السايكولوجي في التخصص اللي هو جاي يشتغل فيه. حلو. سواء التخصص ده تخصص معين بمعنى الاطفال او ده سؤالي بقى. عندكم كام يعني كل التخصصات موجوده؟ احنا واحنا بنتكلم عن الطب النفسي بنقول الانكزايتي والديبريشن والسليب ثيرابي والمش عارف ايه والسكس ثيرابيست والسبورتس. هو احنا عندنا موداليتيز وعندنا سبيشالتيز. موداليتيز يعني تكنيكس علاجيه. في واحد بيدرس CBT فهو بيشتغل بالتكنيك ده. طب انت تعرف منين انت محتاج واحد بتاع CBT؟ هعرفها منين؟ انا مش انت مش دور انا هعرف بقى من التشخيص بتاع الابلكيشن لما نزلته في الاول هو هيواجهني بس كده ما ضيعتش وقتك. بس ده معناه انه في كل التخصصات 150 دكتور عندنا تخصصات يعني خلينا نقولها باللغه المفهومه للناس. عندنا ثيرابيستس بيشتغلوا مع الكبار والادوليسنتس والشباب الصغير والاطفال ومشاكل التربيه بتاعه البيرنتنج، البيرنتس اللي عندهم مشاكل تربويه مع اطفالهم، وريليشنز كابلز ثيرابي اللي هو العلاقات الزوجيه او العلاقات في العلاقات في المطلق، وسكس ثيرابيستس في حته متخصصه من العلاقات. وبعدين بره دوت في مثلا سبورتس سايكولوجي للرياضيين. عندكم سبورتس سايكولوجي كمان. واحد من افضل الناس في العالم اسمه شريف زاهر، مصري عايش في الجونه وما بيشتغلش غير اونلاين على O7. واو. كان بيدرس في جامعه في كاليفورنيا وقرر يرجع يشتغل في مصر. دي حته متخصصه يعني انتوا عندكم كل التخصصات على O7. يس. ارت تمام زي كارول وديبارتمنت كبيره بتشتغل مع كارول. دلوقتي انا لو الناس كارول حمال دكتور عدلي الشيخ مثلا. طبعا. دكتور عدلي الشيخ مشهور جدا في مصر ومعروف وعليه طلب كتير جدا. ممكن حد يكلمه يقولوا له احنا مش فاضيين قبل يوم 4 اكتوبر. ده واقع.
طبعا هل هو بيتك عشان واحد صاحبه امبارح كلموا قالوا له 4 اكتوبر هو جاب جاي بيكلمنا احنا بس الاثنين الحمد لله ما يقول نزلش لي بالاسم. كلم لنا دكتور عندي الشيخ عشان عايز اروح عندي مشكله مش عارف ما علينا. بقول لك اصحابه كلهم في الفيشنج anyway. هكلمه لك ما تقلقش. طب قول اسمه بقى لا السريه ها. المهم انت راجل يعني. هل الابلكيشن بتحل مشكله الكيو او الطابور اللي هو ان انا اخد ميعاد ويتقال لي لا والله الدكتور المعين الفلاني مش فاضي كمان الا كمان 3 شهور؟ انت الدكتور عندك بيقدم لك وقت للابلكيشن هو ماضي عليه مثلا يعني بيقدم في اتفاق فيه ان هو هيعمل كوميتمنت معينه، لكن كمان في ميزه تانية انه في بديل انه في ناس كتير كويسين. بما ان احنا متفقين ان احنا بنحط بار او ستاندرد عالي، فكل اللي عندنا احنا بندعي ان هم هاند بيكت وان هم متراجعين ومتراجع على شغلهم على فكره وهم شغالين. احنا عندنا براكتسز معينه زي بير سوبرفيجن ميتينجز وكيس مانجمنت ميتينجز ودراج ريفيو ميتينجز، حاجات بتتعمل دوريه تو ميك شور ان هو اصلا شغال صح، ان هو شغال كويس، من غير ما يقول اصل فلان كان عندي وقال ما في، مش محتاج يعمل كده. بس في طرق يعني مش احنا اللي اخترعناها، موجوده بره، بس احنا اول ناس نعملها في مصر. انتوا بس بتطبقوها. احنا اول ناس نطبقها في مصر ان احنا نعمل ده، فيضمن الكفاءه ان الناس ماشيه كويس. فلو ما لقيتش فلان هتلاقي فلان هتلاقي فلان، والدكاتره مهتمين ان هم يعملوا دوت عشان بيشوفوا كلاينتس مختلفين من بره. وعملنا بقى حاجات يعني برضو ديجيتال سولوشنز اجان، ان هو مثلا بيشتغل فعايز يكمل يشوف كريم، بس انت اول مره تجيله فهتلاقيه نوت اكسبتنج نيو كلاينتس، بس القديم ممكن يحجز معاه، فهو عامل افيلابيلتي على قد كلاينتس المستمرين معاه يعني and so on. هيبقى في افيلابيلتي وهيبقى في ان انا لو بالتأكيد. عايز الاسبوع الجاي هلاقي مكان مع حد اكيد بالتأكيد. ثرو O7 بالتاكيد. طيب عايز اقول لك يعني انا منبهر وانا اصلا لما كريم طبعا الناس كلها عارفه ان كريم دايما هو بيجيب الحاجات المعقده يا جماعه وانا انا بساعدكم ده عشانكم. انا اجيب بقى مغني الحياه الحلوه اللذيذه دي. المهم هو لما حكى لي انا برضو يعني تمام فهمت، بس ما فهمتش قوي انه كل الاوبشنز. فانا بقول لك انا منبهر وشابو انت واشرف دكتور اشرف ونادر او دكتور نادر. واو برافو. هنريكاب بسرعه قوي. الاو 7 دي ابلكيشن، وقول لي اذا انا وقفني اذا انا غلطان. الاو 7 دي ابلكيشن فيها فرع شركات وفيها فرع خاص. الشركات ده ان انتوا بتعملوا ديل مع شركه كبيره او شركه صغيره، ممكن يبقى شركه 10 موظفين هو مهتم بالحته دي، هنعمل معاه ديل. الشركه دي هيبقى ليها عدد من السيشنز بيعملوها ثرو اوت الشركه هي اللي دافعه، فكأن بالنسبه للموظف هو متامن عليه، هو ملوش دعوه متامن عليه من شركه ولا من مديره من صاحب الشركه. وعندكم الخاص بخصوصيه كامله، اهم حاجه نقولها تاني بخصوصيه كامله جدا على الشركات ومضمونه، وفي عقد على الشبكه الالكترونيه العنكبوتيه موجود عليها بنمضي انه الكلام ده مش هيطلع لحد، وده متجرب وتراستد، ومش هيطلع للشركه ولا للمدير ولا للاتش ار ولا لاي حد ولا ليك ولا ليا ولا لاي حد. وفي اللي هو البيرسونال بقى الاشخاص ده اللي هو انا كريم اصحاب كريم كلهم واحد هيخش على الابليكيشن هيتشخص ثرو من خلال اسئله، ومن خلال الاسئله وبيطلع الريزلت في الاخر بيوجهه لدكتور بياخد معاه ميعاد، بيفكروا بالميعاد، بيخش 50 دقيقه وبعد كده هيكمل بقى مش هيكمل. دي بتبقى بروسس بتاعت البني ادم. في اي سيرفيسز تانية ده ريكاب عظيم. في سيرفيسز بقى هتيجي ماشي تشغل لي معاك يعني ليك نعمل لكم تسريب بقى. الثيرابي غاليه واحنا حاولنا نحلها بان احنا عملنا بروجرامز للشركات وبعدين ندخل شركات التامين. الحاجه الاجدد اللي احنا عاملينها لان الثيرابي غاليه ولانه الشباب الصغير مش عاوز يتكلم مع حد فيس تو فيس اصلا، ان احنا لاول مره in the Middle East عملنا texting support service. لا نشرح. subscription يعني تدفع فلوس ثابته كل شهر بسيطه، تحط كريدت كارد زي نتفليكس مثلا، زي اي حاجه شهريه، ويبقى عندك ويندو مفتوحه تقدر تتكلم مع حد بروفيشنال في اي وقت تكستنج وهو يرد عليك شات يعني مش فيديو طبعا. ده في اي وقت في اي وقت وذين المواعيد المتاحه فيها يعني. لا يعني باخد مواعيد لا ما بتاخدش مواعيد. التكستنج سيرفيس هتبقى مفتوحه وهتقدر تدخل في اي وقت تتكلم معاه. فانا تعبان دلوقتي في اي حد افيلبل هتخش تتكلم معاه. عايز تكمل معاه لسه مش لونش، دي لسه ما ابتدتش. في خلال اسابيع دي هتبقى لونش فور ذا فيرست تايم ان ذا ميدل لحد ما الحلقه تنزل هتبقى لونش، ننزلها اكسكلوسيف
اديني التيشيرت بقى اللي جنبك دي. مسيو اشرف، احنا هنعمل حاجه لذيذه قوي. انت الحلقه بتاعتك كلها يعني معلومات ومفاجآت مفصله. فاللي احنا هنعمله دي تيشيرت عليها لوجو البودكاست. تمام. احنا حضرتك هتمضي عليها، تكتب لنا عليها 07. انا كنت فاكر اني هاخدها. هتاخد واحده بس انت عايزين نجيب لك واحده طمنتني. طويله شويه ما شاء الله، بس عشان هو مش واقف، انتوا مش شايفين طوله قد ايه، اطول مننا كلنا. فهنمضي بس عليها ونكتب عليها 07. واحنا من خلال السوشيال ميديا هنسال اسئله من اللي انت قلتها، وغالبا هي دي هتبقى اللعبه اللي هيجاوب عليها هياخد التيشيرت ممضي عليها باسمك واسم الشركه. ثانك يو. ممكن جدا، وثانك يو فيري ماتش فور هافينج مي. ايه ده، عندي فكره حلوه قوي. احنا ممكن ندسكاست معاك، يعني نتناقش فيها. ممكن اكشلي اللي هيكسب ياخد سيشن، يا فندم. يجرب سيشن. اللي يكسب واللي ما يكسبش واللي محتاج، احنا عايزين الناس تجرب، وعايزين احنا انا هبات فوق 7 بالشكل. بنعمل كل حاجه ممكنه ان الناس حلو. لا اصل احنا اول مره نتكلم مع حد، طبعا قصه نجاح وعشان كده احنا قاعدين معاك، بس اول مره نتكلم مع حد بيقدم سيرفيس، صح؟ بيقدم سيرفيس. لا يعني حتى الدكاتره كانوا يعني بيقدموا سيرفيسز، بس اللي اقدر اقول لكم ان احنا هنوعدكم بيه ان احنا هنبقى نتكلم معاه على جنب، وهنحاول مع التيشيرت دي يبقى فيه حاجه لذيذه. مع التيشيرت. هتعجبك. I promise. اوكي اتفقنا. ثانك يو باسل حبيبي. ثانك يو كريم. ميرسي جدا. انا اشرف بخيت، الفاوندر والسي او ل07 ثيرابي. ملتش سنه في السوق قبلوا ان هم يتعاملوا معانا، وقعدوا الطب النفسي والعلاج النفسي في الشرق الاوسط. بيت اللي اغلب الناس بيدخلوا فيه انه انا عايز اعمل MBA، عايز اعمل ماجستير في اداره الاعمال، ودي بقى الطريقه العظيمه اللي وقتها يعني جيلي النقله المهمه اللي اي حد عايز يعمل اي حاجه عظيمه في الكارير بتاعه، انه لازم يعمل MBA.